السلام عليكم. سعداء جدا بلقياكم في هذه الدردشة الرياضية المتجددة على جريدتكم الإلكترونية الرياضية هيا سبور، اللي كتهتم فقط بالرياضة وكتحاول تقربكم دائما من المستجدات الرياضية، منها الوطنية وكذلك الدولية، وخاصة وأن البلد ديالنا شغوف يعني بالرياضة، خاصة اللعبة الأولى على مستوى العالم اللي هي كرة القدم. كذلك ما نعيشه في بلدنا الحبيب من إنجازات، وكذلك من ثقة اللي كتحظى بها واللي كيحظى بها المملكة المغربية، اللي كتحظى بها المملكة المغربية من قبل المؤسسات الدولية وكذلك الاتحادات الدولية، آخرها أننا غادي ننظموا كأس إفريقيا ديال 2025 وكذلك كأس العالم ديال 2030. الحديث اليوم كما كتشوفوا معنا في العناوين اللي يعني اقترحناها عليكم، فغادي نتحدثوا على القرعه ديال دوري ابطال افريقيا اللي دارت يعني في جوهانسبورغ الجنوب افريقيا، اللي عطاتنا 4 ديال المجموعات. غيتنافسوا مجموعه من الانديه اللي ولات تقليديه في الكاس ديال عصبه الابطال الافريقيه. كذلك غادي نهضروا على المجموعات بصفه عامه، المقارنه ديال المجموعات ديال هذه السنه مع المجموعات في الموسم الماضي وفي المواسم الماضيه، شنو هو الاختلاف، واش يعني هذه المجموعات قويه او اقل قوه من الموسم الماضي. بذلك غادي نعزوا بالارقام بطبيعه الحال. كذلك غادي نشوفوا الحظوظ ديال الوداد الرياضي في المجموعه ديالو اللي هي المجموعه الثانيه. غنتحدثوا كذلك كما كتشوفوا معنا في العنوان حول نهضة بركان والرهان نحو الفوز بلقب الثالث ديالو في الكأس الاتحاد الافريقي، كأس الكاف. كنعرفوا نهضة بركان بطبيعة الحال انها عندها حظوظ كبيرة باش تنافس هذا العام بالعودة الى التركيبة البشرية اللي عندها والاستقرار التقني اللي عندها والمادي، وبالتالي فريق مستقر من جميع الجوانب. فنحن كجماهير مغربية كصحافة مغربية كناقدين رياضيين دائما نهضة بركان الوداد خاصة يعني في المواسم هذه المواسم الماضية، فدائما ما كنبنيو عليهم طموحات كبيرة باش اننا نتوجوا افريقيا ويمنحونا القاب، سواء للسجل ديالهم والجماهير ديالهم خاصة، والكرة الوطنية والجماهير المغربية المحبة لجميع الأندية الوطنية. كذلك غنتحدثوا على المستجدات وكذلك ديال الانديه اللي غادي يخوضوا اللقاءات ديالهم اليوم، اللي ابرزهم فريق الاتحاد التركا والجيش الملكي اللي غيلعبوا بمدينه الخميسات بالمركب الرياضي، والمقابله تكون بدون جمهور. غادي نناقشوا هذه النقطه ديال الويكلو بطبيعه الحال، لانه كتضر بالكره الوطنيه اكثر ما كتنفعها بطبيعه الحال، خاصه ان المملكه المغربيه حاليا عليها انظار جميع جل دول العالم، خاصة الاهتمامات الرياضية، لأنه بلد اللي ولا عالمي ولا مونديالي، وبالتالي فبطبيعة الحال تسلط عليه الأضواء خاصة حول الدوري ديالو، خاصة المقابلات اللي كتكون مهمة واللي كيكون لاعبين فيها رباعي اللي معني باللقب حتى الآن. وبالتالي فكنشوفوا كذلك المقابلة ديال اتحاد طنجة اللي غيستقبل فريق نادي الوداد الرياضي في مقابلة صعبة، مقابلة قوية، كلاسيكو قمة من قمم هاد الدورة السادسة اللي غادي تلعب في مدينة تطوان، بحكم أن اتحاد طنجة الملاعب ديالها باقي كيتصايب، وبالتالي
غنشوفوا اللقاء، وغادي كذلك نعطيكم اخر مستجدات فريق الوداد الرياضي قبل منازلات وملاقاة اليوم على الساعه 8:15 مساء الاتحاد طنجة. كذلك غادي نذكروا كذلك المقابلات ديال الغد، المقابلات ديال الغد اللي فيهم مقابله صعبه، مقابله قويه، مقابله اللي غتنال اهتمام مجموعه من المتتبعين وكذلك الجماهير الرجويه. رجاء رياضي يستقبل الحمامه التطوانيه بالمركب الرياضي محمد الخميس. مقابله مفتوحه على جميع الاحتمالات، مقابله اللي غتكون قويه بطبيعه الحال. كنتمنوا انها تكون يعني تعطي المنتظر منها فنيا تكتيكيا، وكذلك الجماهير اللي غتكون حاضره بالمركب الرياضي محمد الخميس. الاخوان اللي داخل معنا يدير شي بارطاج، اللي داخل معنا يبارطاجي اللايف، يعني سواء في الصفحه ديالو الشخصيه او لا في الصفحات او لا كذلك في المجموعات ديال الاصدقاء ديالو الرياضيه وغير ذلك. مشكورين بطبيعه الحال، واعطيونا التعاليق ديالكم، وكذلك حطونا في الصوره حول الرؤيه ديالكم العامه للحظوظ ديال فريق الوداد الرياضي ونهضه بركان في المسابقات الخارجيه. الفريقان المتبقيان الممثلان للمغرب في المسابقات الافريقيه، وبالتالي فكلنا مدعوون من اجل دعم الوداد الرياضي ونهضه بركان من اجل حصد القاب خارجيه، لانه في الاول وفي الاخير فالدوري المغربي رغم يعني التصنيف ديالو من طرف تصنيفه من طرف الاتحاد الافريقي لكره القدم كاقوى دوري في افريقيا، الا ان يعني الا ما فزتيش والا ما تتوجتيش بالقاب اللي هي خارجيه افريقيه فبطبيعه الحال ما عندهاش معنى انك يعني تكون انت اول دوري في افريقيا من الناحيه الفنيه ومن الناحيه ديال يعني ديال المنافسه، ولكن انك ما تمشيش وما تتوجش بالدوري الكاف او لا دوري ابطال افريقيا. فكما قلت اللي دخل الاخوان اللي دخل يدير مع شي بارطاج بطبيعه الحال، وشو يعني وديروا التعليقات ديالكم، عطيونا في التعليقات ديالكم شنو بان لكم يعني في الحظوظ ديال فريق الوداد الرياضي. اذا غادي نبداو بالقرعه ديال دوري ابطال افريقيا اللي تقامت بجنوب افريقيا وبالضبط بمدينه جوهانسبورغ. القرعه اللي شرف عليها الاتحاد الافريقي لكره القدم بحضور رئيس موتسيبي وكذلك اعضاء من مجلس المكتب التنفيذي وممثلي الفرق المتاهله واللجان اللي اللي يعني هي اللي كتوقف على المدى ديال هاد البطوله بطبيعه الحال بحضور اللجان بحضور الممثلين ديال جميع الفرق. فتمت القرعه بكل يعني سلاسه وباجواء عاديه بطبيعه الحال. المجموعه الاولى اللي عطتنا فريق سان داونز الافريقي، بيراميدز المصري، مازيمبي الكونغولي وكذلك نواضيبو الموريتاني. سان داونز يعني ولا معروف سوق نفسه من خلال التأهل ديالو المتتالي رفقة الأهلي المصري والوداد والترجي إلى الأدوار المتقدمة من كأس عصبة الأبطال الإفريقية في السنوات الماضية، وبالتالي الكل أصبح يعرف سان داونز خاصة من خلال المواجهات ديالو القوية إلى مع الوداد الرياضي في السنوات الأخيرة. كذلك اللاعبين اللي قدم وحتى المدرب ديالو اللي يعني درب الاهلي المصري مشى للاهلي السعودي، وبالتالي فصن داونز اصبح رقما صعبا في الكره الافريقيه اليوم وسوق نفسه بطبيعه الحال. والاكيد ان موتسيبي رئيس اتحاد دولي كره القدم كيبقى هو رئيس ديال فريق سان داونز، وبالتالي فكاين عامل كبير ديال هذا الفريق منذ سنوات، وبالتالي فاليوم كيقطف الثمار ديالو. شفناه يعني مجموعه من اللاعبين اللي خرجهم وكذلك اللاعبين اللي مشاو واحترفوا وداروا سميتهم سواء في الدول الاوروبيه او لا في الدول ديال شمال افريقيا، خاصه بيرسيطاو اللي يعني الان كيتعتبر من الركائز ديال فريق الاهلي المصري، وبالتالي فسان داونز كيبقى رقم صعب هذا الموسم كذلك، واللي غادي يكون منافس بارز على الادوار المتقدمه الوصول الى نصف النهائي على الاقل. فريق بيراميدز يعني كيقطف الثمار ديال الاستثمارات ديال الصندوق السعودي، صندوق الاستثمار السعودي، من خلال جلب اجود اللاعبين اللي كاينين في السوق الافريقيه وكذلك السوق ديال امريكا الجنوبيه. الفريق اول مره يعني في التاريخ ديالو غادي يشارك
ضمن كاس عصبه الابطال الافريقيه، ويعني اول مره. فمن الحسنات ديال هذا اول مره انه داز الدور ديال لي جروب، داز المجموعات، وبالتالي فكما قلت بيراميدز كيقطف الثمار ديال العمل ديالو لسنوات مضت بطبيعه الحال، ومن خلال الاستثمارات ديال الصندوق الاستثمار السعودي، من خلال جلب مجموعه من اللاعبين المتميزين، ابرزهم اللاعبين المغربيين شيبي وكذلك وليد الكارتي. وليد الكارتي اللي عنده تجربه افريقيه كبيره، جا وصل في الميادين الافريقيه. شفناه يعني لاعب اللي ما كيتاثرش بالضغط، لاعب اللي عنده كل المقومات ديال اللاعب الناجح، وبالتالي فاليوم كيتعتبر من ركائز ديال فريق بيراميدز. وبالتالي بيراميدز بالرغم يعني انه ما عندوش تجربه في هذه المسابقه، ناقصه تجربه فعلا، ولكن عنده لاعبين اللي مجربين كفريق كتاريخ، ما عندوش تجربه، ولكن اللاعبين اللي كيتوفر عليهم والطاقم التقني اللي كيتوفر عليهم، وكذلك الاحترافيه اللي كيتسير بها هذا الفريق، لا من الناحيه الماليه، لا من الناحيه ديال الانتدابات، لا من الناحيه ديال المعسكرات اللي كيقوم بها، لا من الناحيه ديال الفنادق اللي يعني كينزل فيها ملي كيمشي لشي دوله يلعب فيها. وبالتالي هذه الاجواء الاحترافيه ويعني وهاد اللاعبين اللي عندهم من امثال وليد الكارتي اللي عنده تجربه مع الوداد الرياضي طويل يعني طويله في هذه المسابقات الافريقيه، فاكيد انه غادي يكون رقم صعب وغيكون منافس قوي لصن داونز والمازيمبي على المرتبه الاولى والمرتبه الثانيه. مازيمبي بعد يعني طفى وكذلك سنوات من ذهب وفقة رئيس الغني ديالو، وكذلك وفقة مجموعة من اللاعبين من أبرزهم لاعب مالونغو السابق لفريق الرجاء الرياضي، اللاعبين اللي كانت عنده تشكيلة ذهبية، سنوات ذهبية لفريق اللي تألق فيها فريق مازيمبي، فاز ب5 ديال الألقاب. فريق اللي يعني شفنا الغياب ديالو في الثلاث سنوات الاخيره، في هذا الموسم عاد بقوه من خلال التاهل الى دور المجموعات. وبالتالي فمازيمبي بالدور ديالو يعني مازيمبي شاهدته في المقابله الاقصائيه يعني ديال الدور التمهيدي الاول والثاني، ماشي بالقوه اللي كان بها شحال هذه، ولكن الدور ديال الجماهير ديال مازيمبي، الملعب ديال مازيمبي والطريقه ديال الضغط ديالهم على المنافس، فاكيد انها غيكون لها دور بطبيعه الحال من اجل المنافسه على التاهل، وكذلك منافسه بيراميدز وصن داونز. نواضيبو الموريتاني كيبقى هو اقل حظا في هذه المجموعه نظرا للتاريخ ديالو او الانعدام مجموعه من المقومات اللي ممكن تخليه ينافس هذه الفرق اللي عندها مقومات احترافيه تفوق نواضيبو بمئات المرات. وبالتالي فاعتقد ان نواضيبو اقل حظا بطبيعه الحال، وما كاينش شي حاجه مستحيله في كره القدم. كنشوف رغم القوه ديال مازيمبي والعوده ديالو، الا ان سان داونز وبيراميدز الاقرب الى التاهل. غنمشيو للمجموعه الثالثه، ومن بعد غنرجع للمجموعه ديال الوداد اللي هي الثانيه بطبيعه الحال. المجموعه الثالثه فيها الترجي التونسي، فيها بيترو اتلتيكو ديال انغولا، فيها الهلال السوداني، فيها النجم الساحل التونسي. كما قلنا على المجموعه الاولى اللي كتعتبر مجموعه الموت، حتى هذه المجموعه الثالثه فهي مجموعه الموت، مجموعه قويه بكل ما تحمله الكلمه من معنى، خاصه في الديربي الغضب، الديربي اللي غنشوفوا فيه يعني تستعمل فيه جميع الوسائل الشرعيه والغير الشرعيه من اجل هزم المنافس، وهو الديربي اللي ما بين الترجي التونسي والنجم الساحل التونسي بطبيعه الحال. مقابله اللي غتكون لا الذهاب ولا الاياب، غادي يكون مقابله مثيره، مقابله غتثير كثير من الضجه، لا من الناحيه التحكيميه لا من ناحيه تجنس اعصاب اللاعبين. وبالتالي دور المجموعات ديال المجموعه الثالثه سيكون يعني بمثابه مقابله، كل مقابله غتكون بمثابه نهائي، وكذلك مقابله لتحقيق الصعود بطبيعه الحال بالنسبه للفرق ديال الترجي التونسي، وكذلك بيترو اتلتيكو الهلال السوداني والنجم الساحل التونسي. الهلال السوداني اللي تاهل في الدور الثاني التمهيدي من مدينه الجديده، وبالضبط بالملعب ديال العبدي. كانت مسانده جماهيريه، كانت يعني مساعدات وكذلك التسهيلات من الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم للاشقاء السودانيين باش انهم يجريوا المقابله ديالهم في اجواء عاديه وكانهم كيلعبوا في
يعني في العاصمه الخرطوم. وبالتالي فهي كانت رساله شكر من المكونات ديال الفريق الهلال السوداني للشعب المغربي وكذلك الجماهير الجديديه وللجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. وهذا ليس بغريب عن المغاربه، ليس غريب عن الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. بطبيعه الحال فكل الافارقه مدعوون الى وتقدم لهم يد العون من طرف كل المؤسسات ديال الدوله المغربيه، يعني ملي كيحتاجوها بطبيعه خاصه في المجال ديال كره القدم ومجال ديال ملي يعني ما كيكونش عندهم ملاعب فين يستقبلوا، فالوجهه تتكون المغرب والابواب مفتوحه بطبيعه الحال. ومن بين النقاط اللي قوات الملف المغربي لا من ناحيه ديال تنظيم كاس افريقيا ولا من ناحيه ديال تنظيم كاس العالم هي هذه المساعدات وكذلك اليد الممدوده الى الفرق الافريقيه خاصه السودان ليبيا وكذلك كل الفرق الافريقيه اللي كتجري المقابلات ديالها في الملاعب الممتازه واللي مصنفه من الصنف الاول. الملاعب عليه هي عالميه، كنهضروا على ملعب مراكش، ملعب مكرم محمد الخامس، ملعب فاس، ملعب طنجه. وبالتالي فالنقطه تحسب للجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم طبيعه الحال تحت التوجيهات ديال صاحب الجلاله الملك محمد السادس. غنمشيو للمجموعه الرابعه اللي فيها الاهلي المصري، فيها شباب بلوزات، فيها يانغ افريكانز الجنوب الافريقي، فيها ميدياما. الاهلي المصري وشباب بلوزات اقرب الى الموضوع بطبيعه الحال. الى رجعنا الادوار الاقصائيه ديال الادوار التمهيديه، الطريقه اللي بان بها الاهلي المصري الفوز ب 8-0 في مجموع المقابلتين على الفريق الاثيوبي. صحيح ان المنافس ما كانش بديك القوه ديال الوداد، بالقوه ديال صن داونز، بالقوه ديال سيمبا، ولكن الاهلي المصري اكيد انه من خلال الانتقالات الصيفيه اللي دار، من خلال التحركات ديالو في سوق الانتقالات الصيفيه، من خلال كذلك الاحتفاظ على ركائز اللي عنده واللي يعني فاز بها بالشامبيونز ليغ الموسم الماضي. لانه فاش نبغيو نشوفوا واحد الفريق واش هو يعني مؤهل انه يفوز بشي لقب، كنشوفوا الانجازات ديالو الموسم الماضي ودوك الانجازات اللي حقق، واش هذوك اللاعبين اللي حققوا مع دوك الانجازات واش باقيين معاه، واش حافظ على الركائز ديال الفريق بطبيعه الحال. ماشي بنوا ركائز دا بهم لقب وباعهم كاملين، وهذا الشيء اللي وقع فريق الرجاء الرياضي وقع المجموعه من الانديه، باعت مالونغو، باعت رحيمي، باعت كذا، باعت بانون. وبالتالي فالفريق بعتي يعني داك الهيكل اللي هو مركز عليه بطبيعه الحال. وبالتالي فشفنا الرجاء الى انهيار، وهي اليوم ما مشاركش في كاس عصبه الابطال، ما مشاركش في كاس الاتحاد الافريقي. وبالتالي نرجعوا للاهلي المصري، فالاهلي المصري استطاع انه يحقق انجازات الموسم الماضي. اللاعبين اللي حققوا انجازات الشناوي، بيرسيطا وكهربا ومجموعه من اللاعبين اللي اوفشاه فاحتفظ عليهم بطبيعه الحال، هذا كيزيد لهم القوه. وثانيا انك تحافظ على هذه المجموعه وتزيد عليهم رضا سليم، تزيد عليهم مجموعه من اللاعبين اللي متميزين، اللاعبين اللي هز التوني ولعب، اللاعبين اللي عندهم الاسم ديالهم وكذلك عندهم تجربه. وبالتالي فاعتقد ان الاهلي المصري سيكون رقم صعب هذا الموسم كما عودنا عبر تاريخه للمنافسه على دوري ابطال افريقيا. فيما الشباب بالوزداد فالفريق الجزائري كذلك يقدم كره جميله، ولكن ما عندوش اللاعبين وكذلك ما عندوش اللاعبين الحريفيه اللي يعني يوصلوا للادوار المتقدمه وكذلك يمشيو يفوزوا باللقب. فالفرق الجزائريه الى استثنينا بعض يعني السحب العابره بحال اتحاد العاصمه الجزائري اللي فاز كاس الاتحاد الافريقي، فما كتعرفش يعني مثلها مثل الجيش الملكي، مثلها مثل الرجاء الرياضي، فما عندهاش هذاك يعني كتلعب الماتش الاول مزيان في لي جروب، الماتش الثاني الماتش الثالث، ولكن كتوصل للربع ولا كتوصل للقاءات اللي هي حاسمه في دور المجموعات، فما كتعرفش كيفاش تتعامل معهم. هذا راجع للغياب الخبره، راجع للاستثمار ديال اللاعبين وجلب اللاعبين اللي عندهم تجربه افريقيه اللي ممكن انهم يعني يتشقوا في رؤوسهم وينفعوك من الناحيه البدنيه، من الناحيه التقنيه، من الناحيه الفنيه. وبالتالي فشباب بالوزاد يعني مؤهل انه يمشي للدور ربع نهائي، ولكن ما كنظنش انه غادي يمشي للدور النصف ولا النهائي بتواجد الاهلي، الترجي، صن داونز، بيتو وكذلك بيراميدز. فما كنظنش ان شباب الوزاد غادي يمشي للدور ربع او النصف. يانغ افريكانز وكذلك ميدياما كيبقاو فوق اللي اقل يعني الاقل حظا للتاهل في هذه المجموعه. بالتالي كتبقى الاهلي وشباب الوزاد هما المرشحين، وهذه المجموعه إذا قارناها بالمجموعة الأولى والثانية والثالثة فهي يعني المجموعة اللي كتبان أنها سهلة المنال لفريق الأهلي وشباب الوزاد. غنرجعوا
المجموعه اللي كتهمنا المجموعه الثانيه اللي فيها الوداد الرياضي المغربي حامله المشعل الكره الوطنيه، اللي في 9 سنوات الاخيره متتاليه وهي كتوصل دور المجموعات، وهذا رقم قياسي جديد للانديه الوطنيه. اول فريق مغربي غادي يوصل 9 سنوات متتاليه لدور المجموعات. كذلك عدد الاهداف اللي سجل الوداد في التاريخ ديالو في كاس، يعني في الكؤوس الخارجيه، ف يعني رقم قياسي للوداد بعد ثلاثيه حافيه كوناكري. فريق يحقق انجازات وانجازه، بالتالي فكيستحق التنويه، كيستحق التشجيع، سواء كنا رجاويين سواء كنا وداديين سواء كنا بركانين. فملي كتلعب الوداد كتلعب بغير المغربيه، كتمثل المغاربه، وبالتالي بطبيعه الحال نحن والوداد في هذه المنافسه الافريقيه من اجل تعويض اللقب اللي ضاع منا في اخر الدقائق الموسم الماضي امام الاهلي المصري. الوداد الرياضي بعد انتدابات اللي كانت يعني متذبذبه في الانتقالات الصيفيه، استطاع انه يحافظ على مجموعه من اللاعبين المتميزين اللي منهم جبران اللي منهم مطيع العملود عطيه الله. واكيد ان فريق الوداد الرياضي بهذه التشكيله بهذه اللاعبين، فاعتقد انه يعني في الانتقالات شويه الا جاب واحد جناح ولا جناحه لعيب افاسونتار اللي كيلعب يعني النف، باش انه يعني يضيف قيمه مضافه للفريق الوداد الرياضي، فغيكون منافس حقيقي حول اللقب ديال عصبه الابطال الافريقيه. الوداد الرياضي ليس له عذر للوصول الى دور، على الاقل الى دور نصف النهائي في اسوء الحالات ديالو. في اسوء الحالات ديالك ما تكونش في نهارك فخصك توصل نصف النهائي، لان اصبح رقم صعب. يعني الاسم ديالك ولا محفور في ذاكره دوري ابطال افريقيا، وكذلك يعني وليتي كتلعبها بالسميه، وبالتالي فهاد اللاعبين وعادل رمزي وكذلك جميع مكونات الوداد الرياضي غير مسموح لهم بتاتا انهم يخرجوا من دور المجموعات او لا يخرجوا من دور الربع. فاقل يعني شيء في اسوء الحالات ديال الوداد الرياضي فخصو يوصل نصف النهائي بطبيعه الحال، وكيبقى السفير الوحيد للكره الوطنيه في عصبه الابطال الافريقيه بعد الاقصاء المخيب لفريق الجيش الملكي امام النجم الساحلي التونسي. تبعته يعني المقابله المهزله اللي كانت في بطبيعه الحال في مراكش، وبالتالي خسارات فريق الوداد الجيش الملكي كتخلي الوداد الرياضي هو المنافس الوحيد والممثل لراية المغرب داخل دوري ابطال افريقيا. المجموعه الثانيه فيها الوداد الى جانب سيمبا التنزاني، سيمبا اللي مشى لها للحائزه فريق الجيش الملكي. سيمبا اصبح هو ايضا في السنوات الاخيره من الفروق المعروفه، الفروق اللي مكشوف يعني النهج التكتيكي ديالها واللاعبين اللي كتجيب، فريق اللي عنده اداره تقنيه اللي كتجيب لاعبين ووكلاء ديال اللاعبين عندهم ممتازين، لانهم في هذوك المنطقه ديال تنزانيا والدوريات المجاوره لها يعني وكتجيب لاعبين من جنوب افريقيا، كتجيب لاعبين حتى من شمال افريقيا. وبالتالي فسيمبا التنزاني بدا شيئا ما كيشد الطريق ديال فريق الوداد الرياضي، كيمشي في الطريق ديال سان داونز، كيمشي في الطريق ديال الترجي. وبالتالي فسيمبا الى مشى بهذه الطريقه، الى مشى بهذا العمل، الى مشى بهذه الجديه، فهو غادي يكون من الفرق، يعني اصبح الان من الفرق القويه دائما اللي كتوصل دور ربع ودور نصف النهائي في كاس عصبه الابطال الافريقيه. اعتقد انه الا مشى في هذا المسار غيولي بحال سان داونز، بحال يعني غادي يكرر التجربه ديال فريق مازيمبي في واحد يعني في الفتره ديال 2014 2015، الفتره الزاهيه وكذلك الفتره القويه والذهبيه ديال فريق مازيمبي. فاعتقد ان سيمبا التنزاني يعني يمشي في نفس الخطوات. تحياتي لك السي عسان على المجهودات الممدوده. سي حمد اخويا تحياتي للاخ ديالنا والزميل الاعلامي المتالق السي حماده، الله يحفظك اخويا حماده. بغيتي نشوفها قلت لي باغي يطلع، شوف اخويا لا شوف دابا اخويا حماده واش طلع معايا. شوف اخويا حماده باش غطلع. الاخ حماده اعلامي وصديق ديالنا السي حماده كنقلب نطلعك، ولكن
عاود اخا صيفط لي عاود. الى السي حماده عاود صيفط لي اخويا، عاود صيفط لي ونطلعك معايا، عاود صيفط لي. اذا خويا حماده الا كنتي نشوف دابا. كنضيفك اخويا، ما عرفت علاش ما بغاش يضيف. سي حماده كنضيفك اخويا، دير اكسبتي الاضافه ديالك. تحياتي لك السي حسن، اضافه كبيره جيده هي سبور. لاحظتك اخويا حماده، تحياتي لك يا اخي صديق المقرب ديالنا السي حماده. لاحظتك اخويا، تحياتي لك على اللطف ديالك وعلى التنويه ديالك، شكرا لك يا اخي. حماده تنزيدك اخويا، ما شوف دير. شوف اخويا تندير لك الاضافه على اين، تندير لك الاضافه، ما بغيتيش تطلع ما سمعك خويا حماده. شوف درت لك الاضافه يا اخي. اذا في انتظار الناس السي حماده تعضى. شكرا لك اخي حماده، شكرا لك يا اخي. تفاعل معايا في التعليق، تفاعل معايا في التعليق، وبارطاجي معك الاخ حماده، بارطاجي معك اللايف. مشكور بطبيعه الحال، مشكور، الله يحفظك اخويا. بارطاجي معك اللايف وبقى معايا في التعليق. اذا كما قلت، للوداد الرياضي الى جانبه سيمبا التنزاني، سيمبا اللي ولا كلشي كيعرفو بطبيعه الحال، سوق الاسم ديالو من خلال الوصول ديالو الى الادوار المتقدمه من دوري ابطال افريقيا دائما في السنوات الماضيه، وبالتالي اصبح رقما معروفا مكشوفا وصعبا في نفس الوقت بالنسبه في دوري ابطال افريقيا. وبالتالي فهو غادي يلعب الدور الثاني من خلال المنافسه ديال الوداد الرياضي على بطاقه التاهل. السيك ميموزا الايفواري، فريق اللي عاش عصر ذهبي يعني مع بدايه الالفينيات وفي التسعينات، الا ان في السنوات الماضيه يعني عودنا انه ما كيشارك في كاس الاتحاد الافريقي، ما كيشارك في كاس عصبه الابطال الافريقيه، ما عندوش يعني باع طويل في السنوات الماضيه من خلال المشاركه ديالو ولا حتى الانتدابات ديال اللاعبين ديالو. تراجع الدوري الايفواري بعد الحرب الاهليه اثر كثيرا على اسيك ميموزا الايفواري، وبالتالي فكنشوف وكذلك فريق جالاكسي، كنشوف ان فريق الوداد الرياضي وسيمبا التنزاني الاقرب الى التاهل. فريق الوداد الرياضي صحيح انه اسبق رقما صعبا في دوري ابطال افريقيا، اصبح من اسياد الكره الافريقيه الى جانب الاهلي بعد تراجع صن داونز والترجي التونسي في الموسمين الماضيين. فاعتقد ان الفريق المنافس الحقيقي لفريق الاهلي المصري هو فريق الوداد الرياضي، ولكن كل هذا ما خصوش يعني اغراء اللاعبين ديال الفريق الوداد الرياضي ويلعبوا بواحد يعني التكبر ويلعبوا بواحد يعني الثقه الزائده. فخصنا نكونوا واقعيين. الوداد الرياضي كما عودتنا انها تلعب مقابله بمقابله، يعني يحطوا اللاعبين رجليهم في الارض. والوداد الرياضي صحيح انه اصبح يعني فريق اللي كيربح فقط بالاسم، فريق اللي اصبح من كبار افريقيا، ولكن خصنا نلعبوا مقابله بمقابله، نحطوا رجلنا في الارض وناخذوا لقاء بلقاء باش اننا وناخذوا كذلك دور بدور. فالدور ديال المجموعات يختلف تماما على الادوار الاقصائيه باش اننا يعني نحققوا انجاز جديد للكره الوطنيه. السي حماده قال لي بغيناك دير لنا شي حلقات من الاستوديو من مدينه صفا. مرحبا يا اخي، مرحبا، نشوفها مع السي طارق. يعني النهار السي طارق يكون واجد، فمرحبا نديرو يعني شي حلقه من الاستوديو بمدينه صفا، استوديو ديال هيا سبور لي استوديو رائع بطبيعه الحال. رغم ان هذا الاستوديو ديالنا هنايا حتى هو استوديو اللي كيبقى يعني محترم بالمقيمات ديالو، كينضو المهم ما كنبانو للناس على اي. اللي كيهم هو المعلومات اللي كنعطيو، يعني التحليل اللي كنعطيو، التوقعات اللي كنعطيو،
مبنيه على مجموعه من الارقام، مبنيه على مجموعه من الاحصائيات، مبنيه على مجموعه من يعني التتبع ديالنا الكره الوطنيه والكره الافريقيه. فما كنجيوش غير هكا وكنهضروا. فالحمد لله ولله الحمد، يعني كنكونوا صادقين مع المتتبعين ديالنا، كنكونوا صادقين مع الناس اللي كيتبعونا، كنخدموا ليل ونهار باش نوفروا المعلومه ونتاكدوا من المعلومه، ونحاولوا اننا نطوروا دائما من العمل ديالنا والجديه ديالنا مع الاخوان ديالنا. سي الاخ طارق مدير المجموعه الاعلاميه صفور بريس، انسان راي صحيح يا اخي سي طارق، الله يعمر دار، انسان طيب، انسان خلوق، ونتمناو اننا نكونوا اضافه على الصفحه ديال هيا سبور، ونقدموا اضافه كذلك، ونقدموا معلومات قيمه للمتتبعين الكريم والجماهير الرياضيه المغربيه. كما اقول دائما، خاصه وان المغرب كيعيش طوى، كيعيش طفره على المستوى الرياضي، وكذلك على المستوى الثقه ديال مجموعه من المؤسسات الدوليه في المغرب. وبالتالي فالكل مدعو لانجاح هذه التظاهرات، كل مدعو ل يعني الوقوف، يعني وقفه رجل واحد كما كنقولوا، من اجل انجاح التظاهرات. وكذلك لانه في انجاح التظاهرات، لا تنظيم كاس افريقيا، لا تنظيم كاس العالم، فهو تسويق للمنتوج المغربي، تسويق للشعب المغربي، تسويق للخدمات المغربيه. وبالتالي فغادي يكونوا عندنا يعني ارباح وعائدات ماليه ملموسه اللي كتقيس الجيب ديال المواطن المغربي، يعني على المدى القريب وعلى المدى المتوسط وعلى المدى البعيد بطبيعه الحال. اذا على العموم، فإلى قارنا دور المجموعات ديال هذا الموسم ودور المجموعات ديال المواسم السابقه، فاكيد اننا غادي نتوقفوا عند القوه، وكذلك عند التنوع ديال الانديه اللي كتواجد في دور المجموعات ديال كاس عصبه الابطال الافريقيه. فهاد المجموعات ديال هذا العام اكثر قوه من العام الماضي، فغيكونوا مقابلات قويه، مقابلات صعبه، مقابلات اللي يعني غتكون صعبه فنيا، غتكون يعني والمستوى غادي كيرتفع في دوري ابطال افريقيا. المجموعات اللي كتشوفهم صعبه، خاصه يعني المجموعه ديال الترجي التونسي وبيترو اتلتيكو ديال ونجم الساحل التونسي. كاين كذلك اللقاء الاول ديال سان داونز وبيراميدز ومازيمبي ونواطيبو، المجموعات اللي هي قويه، مجموعات قويه. وبالتالي فمقابلات حماسيه، مقابلات مشوقه كتنتظرنا وكتنتظر الفرق والجماهير ديال هذه الفرق والبلدان الممثله لهذه الانديه في كاس عصبه الابطال الافريقيه. سي حماده قال لي مدير فريق الوداد الرياضي في حاجه الى الوقت لتطبيق فكر التكتيكي على ارض الواقع. صحيح يا اخي، فعادل رمزي من بعد يعني المغادره ديالو لارض الوطن والتواجد ديالو بالديار الهولنديه، فهو اشتغل بشكل كبير وكون نفسه، حصل على مجموعه من الدبلومات، خدم في مجموعه من الانديه الرائده. اللي كنقول رائده ليس يعني بالفوز بالابطال بكاس عصبه الابطال الافريقيه، ولكن في تكوين الشباب وفي تكوين الشبان اللي يعني استطاع يعني النجوميه ديالهم في الدوريات الاوروبيه. كنشوفوا مجموعه من اللاعبين اللي تخرجوا من اجاكس امستردام، من بي اس في ايندhoven، انفينتي، مجموعه من اللاعبين اللي تخرجوا من هذه المدارس يعني، واليوم يعني داين السميه ديالهم في الساحه الاوروبيه. فالعمل ديال امثال عادل رمزي في هذه المدارس هما اللي عطاو هاد اللاعبين الكبار اللي كنشوفوهم اليوم في الديار الاوروبيه. الرجل كما قلت حاصل على مجموعه من الدبلومات الدوليه، عنده نظره، عنده شخصيه، عنده يعني فكر كروي تدريبي، بغى يدير ليه تنزيل في الوداد الرياضي، بغى يعني يبدل من الواقع ديال الكره الوطنيه. المدرب كيجي كيخدم باش ما كان كيحاول انه كيفكر فقط في النتائج. فعادل رمزي ما كيفكرش فقط في النتائج، كيفكر انه يعني عنده التفكير بحال طوشاك، بحال الوداد ديال طوشاك اللي كان داز في الوداد الرياضي، اللي كان قال لهم بالحرف انه يعني الا صبرت عليا الجماهير فانا غادي نخلي الوداد وغندير لها فكر كروي من اجل ان الوداد تكون من الفرق القويه داخل الوطن وكذلك على المستوى القاري. فداك الشيء اللي كان مع طوشاك، اعتقد ان نفس التجربه بغى يعاودها عادل رمزي مع فريق الوداد الرياضي. عنده فكر كروي، عنده يعني مجموعه من الدبلومات اللي كون منهم واحد الرصيد
يعني تكتيكي تدريبي فني اللي بغى ينزلو على طريق الوداد الرياضي وبغى يدير ليه الاسقاط على الكره الوطنيه من باب فريق الوداد الرياضي. الا ان عادل رمزي كذلك خصو يعرف ان فريق الوداد ماشي فريق الفتح، ماشي فريق اولمبيك خريبكا، ماشي الفروق اللي ممكن انك تصبر عليك. فالجماهير الوداديه تخسر 2 ماتشات غادي يطالبوا بالاقاله ديالك. هذا واقع، هذا واقع بطبيعه الحال. فخص عادل رمزي يشوف كيفاش يعني كما تنقولوا يشوف كيفاش انه يوازي، يدير التوازن ما بين النتائج وكذلك التنزيل المشروع ديالو الرياضي. فما يمكنش الوداد الرياضي تبقى تخسر في المقابلات في دوري ابطال افريقيا، تبقى تخسر في المقابلات في الدوري المغربي، ونقولوا عادل رمزي بغى يدير الاسقاط والتنزيل ويعني واحد التغيير جذري في المنظومه ديال فريق الوداد الرياضي من اجل تنزيل الافكار ديالو الاوروبيه على الوداد. الوداد الرياضي عندها جماهير، عندها قاعده جماهيريه ما كتعرفلكش شنو هو الصبر، لانه كتشجع بالعاطفه ما كتشجعش بالعقل. هذا واقع، خصوصا في القطبه ديال الدار البيضاء الرجاء والوداد كيشجعوا بالعاطفه ما كيشجعوش بالعقل. انا ماشي شوقي فيك تنزل ولا دير الاسقاط ديال ما درسته في اوروبا على الوداد الرياضي. الوداد الرياضي كتجيب لاعبين جاهزين، كاين عطيه الله مونديالي، كاين العملود لاعب ممتاز، كاين المطيع، كاين مجموعه من اللاعبين اللي ممتازين. خص يعني اي مدرب ديال الوداد صحيح من حقه انه يبغي يعني يدير اسقاط الفكر ديالو التكتيكي، الفكر ديالو الفني على الفريق، ولكن ما يمكنش نبقاو نهزموا في المقابلات. وعندنا مقابلات اللي هي مصيريه، خاصه يعني وهالمقابله ديال انيمبا النيجيري جايه في الطريق في ديال الكاس السوبر الافريقي. عندك مقابله، عندك 2 مقابلات، الذهاب لهيه والاياب، الذهاب في نيجيريا والاياب في كازا. وعندك 3 المقابلات، غتلعب الربع، غتلعب النصف، غتلعب النهايه، وغادي تفوز الا فزتي باللقب غتفوز ب 4 المليار. 4 المليار غادي تنعش خزينه الوداد وغتجيب مجموعه من اللاعبين. الا فزتي ب 4 المليار في كاس السوبر، وكاينه شي 3 ولا 4 المليار في كاس عصبه، الا فزتي بهذه الارقام غتدخل واحد 8 المليار في الميزانيه، وبالتالي غتخليك تدخل سوق الانتقالات الصيفيه بشكل قوي وبشكل اللي يعني كتمناه الجماهير الوداديه. نصرهم واحد الليل من الانتهاز رافع ما كانوا كبيرين. الله يحفظك اخو طريق، تحياتي اخو طريق، الله يكبر بك وشكرا على المجامله ديالك. ان شاء الله يا اخي بكم ان شاء الله غادي نطوروا نفسنا وغادي نطوروا يعني من هذه الجريده الالكترونيه المتميزه. سي طريق ما كانوا فيه هيا سبور علاش الله يحفظك اخو حماده، تحياتي لكم. الاخوه اللي دخلوا يدير معاه شي بارطاج، دخلوا يدير معاه شي بارطاج واعطونا يعني التعليق ديالكم. شكرا الاخوان كاع اللي يعني يعطونا التفاعلات ديالهم. شكرا الاخ حماده على المشاركه ديالك وعلى سعه صبرك يا اخي، وعلى دائما الاخ حماده دائما ما كيسننا في السراء والضراء. فشكرا لك من هذا المنبر يا اخي حماده، شكرا لك. اذا نواصل كما قلت. كما قال السي حماده ان المدرب ديال الوداد كيحاول انه يعني ينزل وكذلك يسقط الفكر الكروي والتكتيك على لاعبي الوداد وعلى فريق الوداد الرياضي. لكن رساله لعادل رمزي انه خصو يوازي، يدير توازن ما بين تحقيق نتائج ايجابيه، التفكير في تحقيق النتائج الايجابيه، وتنزيل الرؤيه ديالو على فريق الوداد الرياضي. لانه الجماهير الا ما حققتيش ليه النتائج فهي ماشي سوقها في المشروع الرياضي. واش غتنزلوا، واش غادي تغير من الواقع ديال الوداد الرياضي وكذلك من المنظومه التكتيكيه ديالو. وبالتالي فالا بغى عادل رمزي يستمر في قياده فريق الوداد الرياضي فخصو بطبيعه الحال انه يوازي ما بين تحقيق النتائج وكذلك ما بين تنزيل المشروع ديالو الرياضي على فريق الوداد الرياضي. الوداد الرياضي اللي كما قلنا ما مسموحش ليه انه يخرج من دور المجموعات، وغير مسموح ليه انه ما يوصلش في اقل الاشياء هو انه يوصل، وفي اسوأ الحالات ديالو خصو يوصل نصف النهائي، لانه الممثل الوحيد لكرة القدم الوطنيه 9 سنوات متتاليه هو كيوصل دور المجموعات. وبالتالي في ظل هذه الانجازات الكرويه اللي حققها بلادنا من خلال التحصل على تنظيم كاس افريقيا، كذلك مشروع رياضي لتنظيم كاس العالم للانديه سنه 2029 بنظامه الجديد بمشاركه 32 فريق كنظام بطوله، الحصول ديالنا على تنظيم المونديال، الاشاده ديال مجموعه من الدول
بالبرنامج الرياضي المغربي والمشروع الرياضي المهيكل، سواء من البنيه التحتيه سواء من كذلك المنتخب ديالنا الوطني، اللي اليوم مجموعه من اللاعبين العالميين اللي كيعرفوا التواجد ديالهم في المنتخب الوطني. فاكيد اننا الا بغينا نزكيو هذا الشيء فخص اننا نسوقوا المدرب المغربي، نسوقوا الجمهور المغربي، نسوقوا كذلك اللاعب المغربي. فالا بغينا نسوقوا هاد ثلاثه الاشياء فخص الوداد الرياضي ونهضه بركان يمشوا ابعد نقطه في هاد المسابقات هادو بطبيعه الحال من اجل تاكيد هاد الزعامه الرياضيه. فاحنا بطبيعه الحال ماشي بحال شي دول بطبيعه الحال ديال الخليج اللي تيبغوا غير ينظموا، مع احتراماتي ومع تقدير الكره الخليجيه. فاحنا بطبيعه الحال كننظموا وعندنا انجازات ويعني وعندنا لاعبين متميزين، واللاعب المغربي معروف بالمهاره ديالو، معروف بالتفوق ديالو المهاري والتكتيكي، ويعني وكيسوق راسو داخل الانديه الاوروبيه. وبالتالي فليس لنا اي عذر على ان فريق نهضه بركان والوداد يعني يخرجوا خاوي الوفاض في هذا الموسم الكروي. فاش كنقولوا يخرجوا خاوي الوفاض فاحنا كنتحدثوا على المنافسات الخارجيه. اما اللي غيفوز بالبطوله وكاس العالم حنا ماشي شغلنا، ما كيهمناش، نحن محايدين في هذا الباب. اللي بغى يفوز بكاس العرش والبطوله الله يسهل عليه، راجل وداد الجيش خويا يبغى اللي بغى يفوز بهذه الالقاب يفوز بهم، احنا ما عندناش مشكل. اللي كيهمنا هو المسابقات الخارجيه، لانه القوه ديال الدوري الوطني تكمل في القوه ديال الانديه الوطنيه ديالنا في المسابقات الخارجيه. السي حماده قال لي ما يكفي خروج فريق الجيش الملكي من دور التمهيدي الثاني. اكيد اخي حماده انني تبعت المقابله ديال الاياب من ارضيه الملعب، كنت كنتواجد بارضيه الملعب ديال مراكش الكبير، وشفت التنقل اللي بقى فيا اللي حز في نفسي صراحه هو دوك الجماهير اللي جاو من مدينه الرباط. يعني قبل ما ندخلوا للمقابله كنا في جامع الفنا، كنا يعني في بكيليز، شفنا الجماهير اللي كاينه اللي جات وبت يعني في العراء باش انها تشجع الجيش الملكي. كاين اللي ما عندوش طونسبور باش يرجع لمدينه الرباط، كاين اللي جاو كيطلب الماكله. يعني بعض الناس كانت يعني محتاجه الماكله يعني في وسط مراكش باش انها تجي تشجع الجيش الملكي. ومن بعد يعني كنشوفوا يعني الظهور الباهت للاعبي فريق الجيش الملكي، لا اداء لا نتيجه لا كونترول لا باس لا تكتيك لا فنيات. يعني المقابله للنسيان بالنسبه لفريق الجيش الملكي ما كانت فيها مطابطات، ما كان الفريق ما كيترينيش، كان الفريق يعني اول ما بحال لعب شي لاعبين ديال الزنقه. وبالتالي فاعتقد ان فريق الجيش الملكي خيب الامال لجماهيره. واللي بقى فيا كما قلت اللي حس في نفسي هو دوك الجماهير اللي جاو بكثره، جات الترا وهزوا التيفو وهزوا مجموعه من الميساجات، وبالتالي تبان بهذيك المستوى، تبان بهذاك الظهور امام النجم الساحل التونسي. كنعرفوا الحزازيات اللي كاين بيناتنا وبين الكره ديال شمال افريقيا، هذا واقع. يعني كنتحدثوا لهذوك الاخوه ديالنا، ولكن كنتحدثوا بما هو رياضي. فانك تخرج مع فريق من افريقيا الجنوبيه افضل على المستوى الذهني بالنسبه للجماهير المغربيه وبالنسبه للاعب المغربي، وانك تخرج مع فريق من الجزائر ولا من تونس ولا من ليبيا ولا من مصر، هذا واقع بطبيعه الحال وخصنا نعترفوا به. وبالتالي فاللي بقى فينا هو ان يعني ظهر فريق الجيش الملكي كنت تقصى في الدور التمهيدي الاول، ما غاديش يخلق هذه الزوبعه اللي خلق دابا فاش تقصى مع فريق النجم الساحل التونسي، باش انك تجي خاسر بهدف ل0 من مقابله الذهاب وتوصل لمقابله الاياب اللي خص يعني تكون عندك واحد ريمونتادا في حضور هذاك الحضور الجماهيري الكبير لفريق الجيش الملكي، حضور اعلامي كبير، وحضور يعني مجموعه من المنخرطين والناس اللي جايين تساند فريق الجيش الملكي من مدينه الرباط. شفنا تنقل ديال المدينه باكملها الى مدينه مراكش من اجل مسانده فريق الجيش الملكي. يعني وذاك الخروج الباهت والظهور الباهت ديال اللاعبين، المدرب لا تكتيك لا تغييرات في الوقت، خطا دفاعي قاتل ورقه احمر في الدقيقه 25. اللي بقى فينا اكثر هو ان فريق الجيش الملكي تقصى من الدقيقه 25 مع طرد اللاعب مع تسجيل الهدف الاول. التوانسه كنعرفوهم انهم من الناحيه التكتيكيه، من الناحيه ديال الحفاظ على النتيجه، من الناحيه ديال يعني كما تنقولوا بكره القدم تيتقامشوا معاك. ملي كيتقامشوا معاك بهذيك الطريقه التوانسه فصعيب انك تربحهم. وبالتالي فالجمهور شفناهم حاطين يديهم وشفنا اللاعبين حاطين يديهم من الدقيقه 25، وهذا الشيء كيحز بالنفس بطبيعه الحال، وخروج مخيب ومتاسف عليه للفريق الجيش الملكي اللي بطبيعه الحال خصو يطور من ذاته، خصو يعني عمل كبير وعمل جبار من اجل العوده الى مصاف الانديه ديال الصفا في افريقيا بطبيعه الحال. وكتبقى تجربه
بالنسبه للجيش الملكي اللي ممكن يبني عليها في السنوات الماضيه من اجل تجاوز بحال هاد يعني الخرجات اللي كتخيب الامل لفريق وللجماهير العسكريه. قال لي اشرف الداودي الجيش الملكي اقصى من مباراه الذهب. لا اخي، شتي واخا كداك، شتي المقابله ديال الذهاب الا تفرجتي فيها ورجعتي للاطوار ديالها، الجيش الملكي ضيع 3 الفرص كانوا سانحين للتسجيل، اكثر من 3 الفرص. الجيش الملكي في مقابله الذهاب كان يرجع بالفوز، حيث النجم الساحل التونسي شاهد المقابله ديال الاياب من ارضيه الملعب. اللاعب الوحيد اللي عندهم يعني مشات لي السميه ديالو، ذاك اللاعب اللي سجل الهدف الثاني، نفس اللاعب اللي سجل الهدف الثاني هو هذاك رقم 22 نوار ولا ما عرفت سميتو، هذاك هو اللي سجل الهدف الثاني. ذاك الرقم 22 هو اللي خطف الكره للمدافع ديال الجيش الملكي وسقطو وجاب عليه حمار. هذاك اللاعب بوحدو النجم الساحل التونسي اللعب ديالهم باين، اش يديروا تيرجعوا لك كيرجعوا له وكيخليو هذاك اللاعب بوحدو في الهجوم، وهو كيخلق لك المشاكل. اللاعب اللي كيلعب بالطريقه ديال بن شرقي، اشرف بن شرقي ديال فريق الوداد، اللاعب السابق لفريق الوداد الرياضي، كيلعب يعني مراوغات اللي هي سهله يعني كما تنقولوا السهل الممتنع، كيغوغ بشويه. الا شتي واحد الكره يعني اللي سجل الهدف الثاني غير تيلعب غاب شويه عليه، ولكن لاعب اللي ذكي، لاعب اللي فنان، لاعب اللي موهوب، وشفناه كيفاش يعني خدا الفريق ديالو واهلو الى الدور القادم. في حين ان الجيش الملكي دار مجموعه من التعاقدات على مستوى الاجنحه، على مستوى ديال راس الحربه، الا ان حمودا، حداف، كل هاد اللاعبين، الزحزوح، كل هاد اللاعبين ما شفنا منهم ولو انطلاقه ولو مراوغه واحده، باستثناء التسديد ديال الهبطي اللي كانت يعني في ضربات في البوطو، والاستثناء ديال الانسداد ديال الهبطي كذلك، والدخول ديالو اللي عطى حيويه اكثر لفريق الجيش الملكي. فمن غير الهبطي فاي لاعب ما عندوش يعني ما جايب ولو 5 على 10 في هذاك اللقاء ديال فريق الجيش الملكي. قال لي اشرف الداودي من يتحمل المسؤوليه؟ هل المدرب؟ يا اخي، فريق الجيش الملكي اعتقد ان مجموعه من الانديه اليوم، لا في افريقيا لا عالميا، كيكون عندك واحد 3 اللاعبين 4 اللاعبين هما العمود الفقري ديالك، هما اللي كيهزوا بك، هما اللي كيكونوا القياد ديالك. وقت يكون عندك لاعبين ناقصين في جوانب اخرى ولكن كيغطيو عليهم. اعتقد ان فريق الجيش الملكي بتسريحه لرضا سليم وعدم تعويضه، بتسريحه للاعب بورغيس، اللاعب ديال الراس الاخضر اللي كان قائد ديال دفاعات نادي الجيش الملكي، بتسريحه للحارس المرمى اللي كان عاطي ثقه لفريق الجيش الملكي. اعتقد انه الثلاثي كان العمود الفقري لفريق الجيش الملكي. يعني ملي كيكون عندك عمود فقري وكتبيعو، اكيد ان الا ما عوضتيش بلاعبين صحيح. يا اخي النفاتي، ذكرتيني حتى بالنفاتي، كان لاعب متميز، لاعب اللي كيعطيك حلول، لاعب اللي بدا كيولف وكيستانس بالاجواء ديال فريق الجيش الملكي، وكذلك باللاعب ديال الستيل اللي كيلعب به الجيش الملكي، وانتقل لرجاء الرياضي. وبالتالي باش انك تستغني على 4 اللاعبين حتى 5 اللاعبين اللي كانوا عمود الفقري ديالك، وبالمقابل ديال ذلك انك ما كتجيبش لاعبين، شديتي 2.5 المليار في الصفقه ديال رضا سليم، وما جبتي ولو لاعب بنصف امكانيات رضا سليم. فهذا يعني يحسب ضد فريق، وكذلك المكتب المديري لفريق الجيش الملكي، انه كان عليهم يعني يديروا انتدابات وازنه، انتدابات اللي يعوضوا بهم هاد اللاعبين اللي مشاو. وبالتالي فاعتقد ان المدرب ملي كتبغي تحاسبه خصك تعطيه لاعبين اللي هما واجدين. بطبيعه الحال كان تحت فريق الجيش الملكي انه يوصل الى دور النصف، دور الربع، ولكن فاش كتخرج بهذيك الطريقه في مراكش، فحتى يعني فاش تيكون عندك لاعب كيعطي باس للغارديان بهذيك الطريقه وما كتوصلوش، وكون غير خلاه يمشي ماركيها، هو شدو خدا حمار وفي الدقيقه 25. ملي تيكون عندك بحال هذا اللاعب، فواخا يكون عندك مورينيو ما عندك فين تمشي. فاللاعب المغربي خصو يطور من ذاته، خصو يشتغل من يعني من ويطور من نفسه. فاللاعب المغربي يعني شفنا ممكن ان اللي تفرج في التلفازه ما غاديش يبان ليه شي حوايج اللي شفناهم حنا في ارضيه الملعب. لاعبين في بعض الاحيان هاويين،
ما كانش شي عمل اللي هو كبير حتى على المستوى ديال التغييرات، وبالتالي فالكل يتحمل المسؤوليه انا في النظر ديالي كيتحملها المكتب المدير الفريق الجيش الملكي، لانهم مشاو تعاقدوا مع مدرب اللي ما عندوش تجربه افريقيه. اولا واش النبي عمرو فاز بكاس العصبه؟ هذا تساؤل. ثانيا بعثي مجموعه من اللاعبين ديال العمود الفقري، بعثي 4 اللاعبين اللي هما مزيانين عندك وما جبتي حتى لاعب مزيان واللي عنده تجربه افريقيه. فاش نتحدثوا على اللاعب اللي على النادي اللي ممكن ينافس افريقيا ولا في العصبه، كنتحدثوا على انك خصك تجيب لاعبين جاهزين، تجيب لاعب اللي هز الدنيا ولعب، لاعب اللي عنده تجربه افريقيا. اليوم ملي كنهضروا على بيراميدز راه ماشي جات ودست الضوء ديال المجموعات، عندها وليد الكارتي، عندها الشيبي، عندها مجموعه من اللاعبين اللي عندهم تجربه افريقيا، عندها مجموعه من اللاعبين اللي جابت من الاهلي المصري عندهم تجربه افريقيا. وبالتالي بيراميدز غادي يكون رقم صعب هذا الموسم في كاس الابطال الافريقيا، لانه جايبين اللاعبين ديال الكاميله كما تنقولوا، اللاعبين اللي كيتقامشوا، اللاعبين الحريفيه. هاد اللغه اللي خص الناس يفهموها، هذا التحريفي تا ماشي اي لاعب صافي كيراوغ كذا غادي يربحك. خصك لاعبين اللي يكونوا حريفيه، لاعبين اللي عندهم تجربه. وليد الكارتي الا شفتي الامكانيات ديالو الفنيه، ممكن يعني كاين مجموعه ديال اللاعبين احسن منه في البطوله الوطنيه، احسن منه في البطوله المصريه، ولكن كيبقى لاعب اللي مهم داخل المنظومه التكتيكيه لاي فريق. كيعرف امتى يطلع بالكره، كيعرف امتى يشدها، امتى يعطيها، امتى يعني يدير سونطاج، امتى كيدخل وكيولي هو دوزيام با سونطار. اليوم فاش كنتحدثوا على العملود، كاينين مجموعه من الاظهره اللي كيطلعوا كيصعدوا كيعطيو اضافه، ولكن العملود استثناء. بكثير من الاحيان كيسجل اهداف، كثير من الاحيان كيولي هو الهداف ديال الفريق. وبالتالي فهاد المميزات ديال هاد اللاعبين قليل فين تلقاهم بهاد المميزات وبهاد يعني بهاد الامكانيات. وبالتالي فالجيش الملكي عارف راسو مقبل على لاعب دوري عصبة الابطال الافريقيا، فكان عليه يدير انتدابات اللي تكون على المقاس، انتدابات اللي تعطيه يعني يجيب لاعبين اللي حريفيه، لاعبين اللي عندهم تجربه، تجيب مدرب اللي عنده تجربه افريقيه باش يعني يمشي بك للقدام. ماشي تجيب النبي عنده يعني جاي من بلجيكا، على فين كاين شي كره بعدا بلجيكا. بلجيكا ما على المستوى ديال المنتخب غير اللاعبين اللي كيلعبوا في الدوري الانجليزي، ومثلا الانديه ديالهم ما عمرناش شفناهم في كاس العصبه كاع. باش نهضروا يعني باللغه ديال الواقع، باش نكونوا واقعيين. وبالتالي ففريق الجيش الملكي ما حسنش الاختيار لا على المستوى ديال انتدابات اللاعبين، لا على المستوى ديال بحال قلت واحد عنده العرس وما جاب لا خزانه، ما جاب الكواسه، ما تقدم ولا بغى يدير العرسه وكذا، بحال هكا ديال الجيش الملكي. باش الناس تفهم، نعطيو امثله من الواقع المعاش باش الناس تفهم. فريق الجيش الملكي عارف راسو مقبل على مجموعه من روزنامه ديال المقابلات، مقبل على مجموعه من المنافسات، غادي يشارك في كاس العرش البطوله والكاس ديال عصبه الابطال الافريقيه. كان عليه يدير انتدابات قويه، انتدابات اللي تجي فيها لاعبين اللي واجدين، ماشي لاعبين ديال الهوته، ماشي تجيب لاعبين من الهوت وكتسنى لهم يمشيو بك في كاس العصبه. فكاس عصبه الابطال الافريقيه اليوم الفريق الاهلي المصري ماشي حمق كيمشي يعطي 2 مليار 3 مليار في اللاعب، وانما كيعرف انه الا استثمر في اللاعبين فهو غادي يعني ياخذ الالقاب، وغادي يجيب مستشارين قويين، وغادي يستافد ماديا. سي اشرف قال لي جابوا اسماعيل اغورو. اشرف اسماعيل اغورو شفناه اخويا، ما قدمش اضافه، ما قدمش الله. حتى فاش دخل مع النجم الرياضي الساحلي التونسي، لاعب اللي غير تيجري في التيران، ما تيديرش تا كونترول البال، ما تيديروش. انا شفتو بعدا في هذه المقابلات مازال ما قنعنيش باش نكون معك واقعي. حتى في اللقاء ديال ضد نهضه بركان لعب اللقاء كامل، لا ما كانش في المستوى. دخل في الشوط الثاني عفوا، اللي كان اجري هو اللي لعب في الشوط الاول، في الشوط الثاني ما قنعنيش حتى الان. في ظل غياب اجنحه اللي تكون، شوف، في ظل غياب اجنحه وفي ظل غياب صانع العاب، ما يمكنش تحكم على راس الحربه. راس الحربه كيبقى واحد متمم العمليات، واحد اللي يعني ممكن يدير كونترول، ممكن يساعدك، ولكن ممكن يخلق لك مساحات تيخرج لك عند السبعه باش يمشي معاه للخمسه وتيخلي لك تدخل من وسط الملعب. صحيح ان التحركات مازال ما شفناهم مع هذا اللاعب ديال اسماعيل اغورو، ولكن حتى في غياب صانع العاب رقم 10 اللي يكون لاعب بالامكانيات ديال، ملي كنهضروا على صانع العاب كنهضروا على متولي في اياماته مع رجاء، فريق رجاء الرياضي، كنهضروا مع الحسوني اللي كان متالق مع الوداد الرياضي في السنوات ديال التالق، كنهضروا مع الكارتي اللي كان متالق في السنوات ديالو. وبالتالي امثال هاد اللاعبين فاش يكونوا عندك
وكيسقيو لك المهاجمين وكيسقيو لك الاجنحه، وتيكون عندك اجنحه اللي كيمتازوا بالسرعه ديالهم، كيمتازوا كيعرفوا كيفاش يسونطيو الكره، ماشي اللاعب كيمشي كيسونطي كيصيفطها المدرجات. وبالتالي ملي كيكون عندك صانع العاب وكيكون عندك اجنحه اللي هما متميزين، ممكن تحكم على افاسونطا واش مزيان ولا ما مزيانش. كيقول لي الكارتي يلعب بالتقنيات. صحيح يا اخي، بطبيعه الحال الكارتي فهو فنيا ممتاز، ولكن قلت لك كاينين شي لاعبين اللي ممكن يكونوا احسن من الكارتي، ولكن الكارتي باش يمتاز هو النضج ديالو التكتيكيه، القراءه ديالو التكتيكيه، كذلك المساهمه ديالو في الهجوم، وكيفاش كيساند الدفاع. لاعب اللي عنده مقومات يعني صعب انك تلقاها في شي لاعب اخر. ماشي من السهل انك تمشي تلعب واحد 4 سنين 5 سنين فريق بيراميدز المصري. فريق بيراميدز المصري راه عنده ميزانيه اللي هي مهمه. الا ما كنتيش كتقدم يعني وما كنتيش يعني كترضي المدربين اللي كيجيو بيراميدز، ما غاديش تلعب معاهم. وبالتالي باش ان وليد الكارتي يعني يبقى مع الفريق المصري لهاد السنوات، اكيد انه عنده مقومات ديال اللاعبين الكبار. ايوب الكرد صراحه كان اضافه صحيح يا اخي. السي حماده ايوب الكرد الحارس اللي يلاه نضج، جا الفريق الجيش الملكي، لعب سنه اولى سنه ثانيه سنه ثالثه، توجوا باللقب. هاد اللاعبين ديال رضا سليم، اللاعب ديال كذلك ديال راس اخضر، الخمسه اللي قلت مشى، عفوا بورغيس، هاد والنفاتي، هاد اللاعبين جاو الجيش الملكي لعبوا 1 عامين 3 سنين، 3 سنين خداو لقب. كان عليك تحتفظ عليهم على الاقل تلعب كاس عصبه، لان هاد اللاعبين يلاه وصلوا للنضج ديالهم، يعني يلا غادي يعطيو، يلا كيوصل داك النضج الكروي ديالهم، يلا غادي يعطيو بتحيفيت ديالهم الكرويه، وانت بعتيهم. وبالتالي اليوم كتجيب بن عبيد غادي يضرب عندك 3 سنين، يلا غادي ينضج باش تمشي تدي به كاس العصبه، غتبيعو عاوتاني وغتبقى تعاود في نفس السيناريو. واللي ضايع هما الفوق الانصار ديال فريق الجيش الملكي. الانصار ديال فريق الجيش الملكي ما يكذبش عليك الكذاب يقول لك انه كل ما بان عندك لاعب مزيان كتمشي تبيعو، وكتقول وكتواعد الجماهير انك غادي تجيب الالقاب. فتا واحد ما ينافق الجماهير. الا بغيتي تجيب الالقاب راه باين، كتجيب لاعب كيضرب عندك عامين 3 سنين، يلا كينضج، خصك تخليه معاك واحد العامين الاخرى باش تدي به الالقاب. الجيش الملكي اعلنت تعاقدها مع مدير تقني جديد. يا اخي اعتقد ان حتى التعاقد مع المدير التقني من عدمه كيبقى بطبيعه الحال الاستثمار في السنوات المقبله. اليوم الاهلي المصري كنشوفوها عندها 4 ديال الفروع، فقط في القاهره، وفروع اللي ما كنقولوش راه الملاعبين ديال القرص ديالهم من عند الدوله كيديروا فيهم يعني المدرسه ديالهم. ما الاهلي المصري عندها كنضرب لك امثله بانديه اللي هي قويه. الاهلي المصري عندها 4 ديال الفروع فقط في القاهره، وفرعين استكفر على من ناحيه البنيه التحتيه، من ناحيه ديال الملاعب، من ناحيه ديال التجهيزات، من ناحيه ديال لي سونطر، من ناحيه ديال الفنادق ديال الاكاديميه الشيخ ريحو الدالي. ومع ذلك فريق اللي كيشري لاعبين. فإلا بغيتي الالقاب خصك تجيب لاعبين جاهزين، صحيح انك خصك يعني التكوين ضروري وخصك تخرج لاعبين، ولكن في نفس الوقت خصك تجيب لاعبين جاهزين الا بغيتي تدي الالقاب. ويعني كما قلت لك غير في القاهره، وعندهم عاوتاني في الاسكندريه، وعندهم في بورسعيد، وعندهم مجموعه من المناطق عندهم اكاديميات اللي ديال الاهلي. في جميع المدن المصريه كاين اكاديميات ديال الاهلي. ومع ذلك الاهلي المصري كيشري لاعبين، وشفنا الصفقه ديالو الاخيره ديال رضا سليم اللي شرا ب 2.5 مليار. وبالتالي فاكيد انك واخا كتخرج لاعبين، واخا كيجيوك لاعبين مزيانين، ولكن خصك تشري لاعبين اخرين جاهزين. صحيح ان الاهلي المصري خرجت الشناوي، خرجت مجموعه من اللاعبين اللي اليوم كيحملوا القميص ديال المنتخب المصري والفريق ديالهم، الا انك خصك تشري لاعبين جاهزين، خصك تميلونجي، خصك تجيب لاعب من هنا ومن هنا باش الا بغيتي تفوز بالالقاب. اما تقول لي اعلنت تعاقد ديال مع مدير تقني، جاب مدير تقني الاقصاء ديال الجيش الملكي مع النجم الساحلي التونسي، واش لعبنا بالمينيموم ولا القاضي؟ بالتالي فاعتقد انها فقط الضحك على الدقون وصافي ديال الجماهير العسكريه. بيع اللاعبين هو المورد المالي اخي، الا ما باعوش اللعابه غادي يبقاو زيرو. طبعا شوف، ملي كيجيك مسؤول بهاد العقليه القديمه وبهاد العقليه التقليديه ديال ان خصك تبيع لاعبين باش تخلص هاد اللاعب وكذا وكذا، فاكيد ان هذا الفريق ما غيمشيش بعيد. فما نكذبوش على بعضياتنا، غنبقاو بحال الفرق الاخرى الصغيره اللي اليوم تدي البطوله غدا تغيب على البطوله. شوف، حنا كنتحدثوا على بغينا الجيش الملكي يرجع نادي قوي داخل افريقيا كما كان شحال هادي، بغينا الرجاء يرجع للمكانه ديالو.
افريقيا بطبيعه الحال. اما وطني ما كيهمنيش، اللي بغى يفوز بالبطوله، اللي بغى يفوز الله يجعل تفوق له هو تيفوزوا بالبطوله، ما عنديش مشكل كاس العرش، ما عنديش مشكل. اللي كيهمني هو المسابقات الخارجيه. الا بغيتي تكون منافس قوي خارجيا فخصك بطبيعه الحال انك تجيب لاعبين اللي جاهزين، وكذلك خصك تقلب وتكون مبتكر، ماشي الطريقه التقليديه في جلب الاموال وفي جلب الدعم المالي لاي فريق. فالمسؤولين ديال فريق الجيش الملكي خصهم يقلبوا على موارد ماليه، على مشتهرين، على الطريقه اللي يجيبوا بها ميزانيات باش يخلصوا اللاعبين، وباش كذلك يشريوا لاعبين اللي غادي يضيفوا للفريق. اما الطريقه التقليديه ديال بيع لاعب خلص لاعب، اعتقد انها ما عمرها غادي تمشي للقدام بالانديه المغربيه. وبالتالي هذا هو ما اعاتب، هذا النظام وهذه الطريقه التقليديه. ما كاينش واحد الابتكار، ما كاينش واحد العمل الجاد، ما كاينش واحد البحث عن موارد ماليه قاره لهذا الفرق. بغينا رجاء تأهل اخويا. يا اخي حتى الان المردود المقدم من فريق رجاء الرياضي تحدث حتى الان، ففريق رجاء الرياضي خصو عمل كبير. اكيد انك نتمناو، انا دائما ما اتمنى للفريق رجاء الرياضي وفريق الوداد وفريق الجيش الملكي انهم يكونوا يعني لانه هادو قاطبه ديال كره القدم، خاصه قطب الدار البيضاء، لانهم عندهم شعبيه كبيره، كيسوقوا لنا الكره الوطنيه، كيسوقوا الجمهور المغربي، عندهم قاعده جماهيريه عالميه. فملي كنتحدثوا على فرع ديال الالترا برازيليه من مواطنين برازيليين ديال فريق رجاء الرياضي، فتتحدث على فريق عالمي، وبالتالي فمتاسفين لما وصل اليه فريق رجاء الرياضي. ما اقوله على فريق الجيش الملكي اقوله على فريق رجاء الرياضي. فريق رجاء الرياضي قلتها الى رجعتوا يعني اللي لايف ديالي اللي كنت درت يعني في الصفحه ديالي ديال جبار ومجموعه من المنابر الاعلاميه اللي كنت معاهم انذاك، فقلت بالحرف ان في شهر 6 وشهر 7 ان خص بوضريقه يبعد على الانتدابات ديال الهوته، الانتدابات ديال الشياطه. ورده شايط في السوق مشيتي جبتيه ما بقاش معاه، ايمن حسين شايط في السوق مشيتي جبتيه خدا له شويه ديال الفلوس مشى بحال واه رجع للقوى الجويه. انتدابات اللي يعني ما كتقلبش على لاعبين اللي مزيانين. كما اقول دائما انه الا بغينا لاعبين مزيانين خصك تصرف مزيان، خصك تجيب قيمه ماليه ممتازه. ما يمكنش لاعب ممتاز انك تلقاه دابا ب 500 400 مليون. الا ما جبتيش واحد المليار مليار ونص ما تجيبش لاعب. اخر واحد كان عندنا في البطوله مزيان هو رضا سليمان، مشى ب 2.5 للاهلي المصري. وبالتالي اليوم ما نبقاوش نكذبوا على الجماهير الرجاويه. اخي هذا اللي سولني على رجاء السي زهير، اخي الا بغيت نكذب عليك غنكذب نقول لك رجاء ستعود قويا وكذا. انا ما غنكذبش عليك يا اخي. رجاء الرياضي، الجيش الملكي، الوداد الرياضي اليوم خصك تجيب لاعب جاهز. بغيتي تجيب يا اخي لاعب جاهز خصك الفلوس، خصك تجيب واحد المليار ولا 2 المليار. دابا رجاء خاصها مهاجم صريح، مين غتجيبو؟ مشى رحيمي، مشى ايمن حسين، مشى اللاعب الاخر الافريقي اللي كان مشى ماي اللي كان مشى اللي كان جابو من طنجه هو مشى. دابا باش نطلع برجاء حاليا. اعتقد ان نكون واقعيين مع الجماهير الرجاويه والجماهير الوداديه والجيش الملكي. خاص المسيرين والمكاتب ديال هذا الفرق يكونوا واقعيين، يمشيو يعني المكتب اللي ما قادرش يجيب واحد 30 مليار لهذا الفريق يمشي بحاله. اما تبقى تسير لي العام ب 14 مليار ما يمكنش تمشي للقدام. خصك يعني الرجاء الرياضي خصو يعني المكتب المديري الفريق الرجاء الرياضي يقلب على موارد ماليه. انا كجمهور ماشي سوقي ما قديش على الفرقه انك تجيب لاعبين اللي ممتازين، اللاعبين اللي جاهزين، اللاعبين اللي هز التونسي اللعب، ماشي جاي باش ندير لك عمليه لواه بحال دومينغو جاي باقي مهرس بلاتي يبغى نتسناو حنا تيبغى ونشوفوا بعد هذيك الرجل واش رجعت ليه مزيان، واش بغات ولا ما بغاتش، ولا غيوقع ليه بحال رونالدو البرازيلي اللي ما صدقات ليهش العمليه، ونشوفوا واش غادي يرجع للمستوى الفني وغادي يرجع للمستوى البدني ديالو. لا خصنا نتسناو. اش هاد اللعابات جايب لاعب مصاب؟ اش هاد اللعابات؟ هذا سميتو لعابات. هذا خصك تجيب لاعب جاهز، لاعب اللي يجي من السيمانه الجايه يهزتوني يلعب. الفرق اللي كيجيبوا لي بحال هاد اللاعبين، فاعتقد ان فريق رجاء الرياضي راه ما غاديش يعني في الشكل اللي غادي. دابا الا كتشوف بركان، شوف معايا بركان، الجيش الملكي والوداد كلهم كيتنافسوا على البطوله الوطنيه،
راه الباكان الا شتي الطريقه باش كيلعبوا والمنهجيه باش غاديين، راه ارشحهم انهم يفوزوا بالبطوله. الا فاز باكان بالبطوله والوداد هي الثانيه ولا الجيش الملكي هي الثانيه، شكون اللي غادي يشارك رجاء راسك كاس العصبه بهذا المستوى؟ واش انت كتعادل في اكادير مع فريق اللي كيعاني مش غادي ذهنيا، المكتب يعني عنده الصداع، الجماهير مقاطعه، الجماهير السوسيه مقاطعه، وتمشي وما تجيبش لهاد النقاط وتبان بهذاك المستوى وكنتي غتنهزم. اعتقد ان فريق رجاء رياضي حتى الان غير مقنع، واعتقد انه الى مشى بهذا المستوى سيغيب على التمثيل الافريقي الموسم المقبل. ما يبقاش يكذب عليكم شي واحد، خصنا نكونوا واقعيين. تنافس قوي هذه السنه، كان بغات البطوله وعندها المقومات، احتفظت ضيو، احتفظت بامين الوعد، حارس اللي ممتاز وشفتوا في المقابلات الماضيه كيقدم لقاءات ممتازه، تألق يعني كاينين اللاعبين ممتازين، احتفظ بالفحلي، احتفظ بالبحري، وبالتالي نهضت كان عندها المقومات ديال الفوز بالبطوله وكتلعب لعب مباشر، وما عندهاش المشكل في الاخر، وما عندهاش المشكل في يعني واش تقدم اداء جيد ولا ماشي اداء جيد. الجمهور ديال بالكان عطيه غير النتيجه، عطيه غير 3 النقاط وماشي سوقه. الرجاء الجماهير كتطلب الاداء وكتطلب النتائج، وفي ظل هذا الضغط المدرب واللاعبين وبهذه التركيبه البشريه صعب على فريق رجاء رياضي انه هذا العام يفوز بالبطوله، صعب جدا بالتركيبه البشريه. خاص لاعبين يكونوا ممتازين، خاص تجيب صانع العاب يكون مزيان، خاص تجيب صانع العاب يكون بحال اللي ما تولي في 2013 2014، خاص تجيب المهاجم اللي يكون يعني بحال مالونغو، خاص تجيب لاعب اللي يكون بحال رحيمي، كل اسبوع كيعطيك هدف، كل اسبوع كيعطيك يعني لوحه فنيه كيرسمها في الملعب كما كيدير دابا في العين الاماراتي. اما غير هذا انا كتجيب لي لاعبين محدودين من الناحيه الفنيه، محدودين من الناحيه التكتيكيه، لاعب اللي كيغوت عليه الجمهور كيمشي يعني كيغيب وكيمشي كيدخل في ازمه نفسيه. اعتقد ان حتى عوده زكريا الوردي ما نفعتش بزاف فريق رجاء رياضي، وبالتالي ففي ظل حتى التهاون ديال الدفاع ديال فريق رجاء رياضي في كثير من الاحيان، اعتقد ان فريق رجاء رياضي حتى الان انا بالنسبه لي غير مؤهل للفوز بالبطوله، غير مؤهل. كيقول لي بالعكس اخي فريق رجاء رياضي اكثر فريق الحدوث الساعه خلقا للفرص مقارنه مع الفرق الاخرى. يا اخي الفريق رجاء رياضي انا شوف فريق رجاء رياضي على مر التاريخ تيخلق الفرص، لانه فريق ديال الفرجه، فريق اللي عنده ديك لا ديالو بحال البارسا، ديك لا ديالو فيها خلق الفرص، فيها الفرجه، ولكن شكون اللي كيحسم المقابلات؟ كاس العرش رجاء رياضي شدات الكوار الماتش كامل وخلقتي فرص، وفي الاخر بركان اللي دات الكاس. وشكون اللي شارك في الاتحاد كاس الاتحاد الافريقي؟ بركان. غنبقاو نعاودوا نفس السيناريو ديال الموسم الماضي مع رجاء رياض. ملي كنهضر بهاد الحقوق كنكونوا واقعيين يعني في التفكيك ديالنا وفي التحليل ديالنا للمعطيات. ينقصها اصحابها فقط، وفينا هما الاجنحه، فينا هو صانع العاب. يا اخي اعتقد ان الفريق رجاء رياضي كما قلنا على الجيش الملكي كنقولوا على فريق رجاء رياضي، ويعني هالبطوله غادا وغنشوفوا. يعني انا كنتمنى ان فريق رجاء رياضي وهاد اللاعبين يكذبوني ويعطيو الاضافه، وكذلك نشوفوا رجاء رياضي لانه كما قلت ان صراحه في غياب فريق رجاء رياضي وفي غياب الوداد على المشاركه الافريقيه، فحتى الاتحاد الافريقي كيتاثر. فغياب الجماهير الرجاويه هذا الموسم على عصبه الابطال الافريقيه لديه تاثير على الاتحاد الافريقي، لديه تاثير كذلك على الكره الافريقيه بصفه عامه. بغينا الرجاء ترجع للمستوى ديالها، ولكن ماشي بهذه الانتدابات، ماشي بهذا الشكل. صانع العاب بوغرين، اجنحات بوزوق، الزهوني، نفاتي، زيلا. شوف هاد اللاعبين اللي جبتي كلهم باقيين جداد ومدرب جديد، خص واحد العام ولا عامين باش انهم المشكل اللي قلنا في الجيش ان الجيش الملكي العام الاول كانوا جابوا بورغيس، جابوا ايوب القرد، جابوا النفاتي، جابوا رضا سليم، ولكن واش عطاو في العام الاول؟ ما عطاوش في العام الاول. الجيش الملكي لا عقلتي حصلت المرتبه السابعه في العام الاول ولا المرتبه السادسه، ولكن هاد اللاعبين بقاو واحد العامين و3 سنين بعضياتهم
تما فين تجانسوا، تما فين عطاونا فريق اللي هو مهيكل، فريق اللي يعني فاز بالالقاب. راه حتى غير مدريد فاش كان غير مدريد كيفوز بالالقاب، راه مورينيو اللي بناه، وهذا الشيء يعني بالاجماع جميع المحللين ديال القنوات العالميه ان مورينيو هو اللي بنى غير مدريد اللي فاز بها زيدان وفاز بها انشيلوتي. فملي واش العام الاول فاش جا مودريتش وجا توني كروز، واش هاد الفرقه فازت بالالقاب؟ ما فازش اخويا بالالقاب. خصك تسنى، لا بدا تسنى تبني الفريق، لا بدا خصك واحد عام ولا عامين، وان هاد اللاعبين خصك تسناهم، الزهوني والنفاتي لان وبوزو خصك تسناهم، يخلقوا داك التجانس. ملي كنهضر انا على لاعب جاهز، خصك تجيب لاعب جاهز ما يتسناش انه ينسجم ولا غيجيب لك القاب. وخص تكون عندك هذيك الاستمراريه وديك التراكميه كما كدير دابا الوداد مشى النقاش وطاح بلاصتو جبران، قائد بكل ما تحمل الكلمه من معنى. كيمشي هذا كيجي هذا بلاصتو، مشى التكناوتي طاح المطيع بلاصتو بنفس الامكانيات بنفس التجربه شفنا المقابله اللي قدم صن داونز. هذا المستوى اللي خص توصل ليه فريق الرجاء وفريق الوداد الا كانوا بغاو يمشيو مزيان يعني في المسار ديالهم القادم. كنشوف وصلنا ساعه و 9 دقائق مازال كاع يعني باقيين في الجيش الملكي. اذا غادي نمشيو للنهضه البركانيه من بعد يعني في الغد ان شاء الله. غادي نرجعوا فريق رجاء رياضي، كونوا معنا في بث مباشر ان شاء الله. غادي نكونوا مع فريق رجاء رياضي والمغرب التطواني، غنحاولوا نعطيكم معطيات بكل دقه واحصائيات وكذلك الارقام، وغنشوفوا يعني على الوقت شكون اللي قريب للفوز غادي ان شاء الله في المقابله ديال الفريق الرجاء الرياضي وفريق المغرب التطواني. كما قلت الوداد سيمبا غادي نمشيو للدوري الكاف، كذلك كاس الكاف اللي كيعرف التواجد ديال النهضه البركانيه. واسمح لي اخويا بوزوقه كل ماتش دابا كيماركي، هداف البطوله حاليا الزهوني سجل هدفين لحدوث 5 مقابلات. النفاتي جاهز من الناحيه الفنيه، من الناحيه ديال المقابله ما قلتلكش انا ما جاهزينش، ولكن من الناحيه ديال الترتيب ومن الناحيه ديال المقابلات حاليا فريق الرجاء الرياضي في الباقي في المرتبه السادسه ولا في المرتبه الخامسه يا اخي؟ باقي في المرتبه الخامسه ولا السادسه. واكيد انه غادي يجوك اصابات، غادي يجوك مجموعه من الاشياء. صاحبي تا كأس الكونفدرالية ما تأهلتش ليه صاحبي، كأن عندك، ولكن دابا البطولة ما بقيت ما عرفتش شنو قلت لي. خويا قلت لي صاحبي تا كأس الكونفدرالية ما تأهلتش ليها صاحبي، كان عندنا تربح، كان عليها تربح ولا، ولكن دابا تا البطولة ما بقيناش نديوها. اصلا شوف فاش كنشوفوا الجيش الملكي كنشوفوا فريق خاصه بعد الاقصاء ديالهم من كاس غصبة الابطال الافريقيه، يكون التركيز ديالو فقط على البطوله. غنشوفوا التركيز ديال فريق النهضه البركان على البطوله، غنشوفوا التركيز ديال فريق الوداد. ففضيل التواجد ديال الفوق حتى رجاء عندها لاعبين ممتازين، عندها السميه ديالها، ولكن كيبقى صعب جدا، صعب لانه هاد اللاعبين يلاه جبتيهم هاد العام. شو دابا هاد اللاعبين يلاه جبتيهم ويلا يعني جبتي تعادل مع فريق اللي متدين ديال الترتيب، وفقات يوسف يطبغشي. وبالتالي غنشوفوا المقابلات الجايه. تنتمنى من لاعبين فريق الرجاء الرياضي، انا هذا التصور ديالي، كنتمنى من لاعبين فريق الرجاء الرياضي انهم يعني يكذبونا ويديو البطوله بطبيعه الحال، لانه بغينا العوده ديال فريق الرجاء الرياضي، بغينا العوده ديال الجماهير ديال فريق الرجاء الرياضي الى المنافسات الخارجيه، لانهم كيسوقوا الجمهور المغربي، كيسوقوا الابداع ديال الجماهير المغربيه. وبالتالي فاحنا كنتمناو اننا، ولكن كنهضروا بهذه الطريقه، كنهضروا باش ان فريق الرجاء الرياضي يفيق ويرجع للمكانه ديالو، ولكن لا بد شويه ديال الصبر، لانه ما يمكنش بين ليله وضحاها انك تجي وترجع للمكانه الافريقيه ديالك. اذا غادي نمشيو صحيح يا اخي، الرجاء الرياضي تاريخ وكتبقى فريق تاريخي، ولكن الا مشات بهذا المستوى وبهذا الانتدابات ديال الهوته وهذه الانتدابات ديال الشرطه، فريق الرجاء الرياضي اخويا ما غاديش يرجع للمستوى ديالو. باش نكون واقعيين، الرجاء كان تيجيب لاعبين اللي في المستوى، الرجاء كان تيكون فيه لاعبين اللي في المستوى. اليوم تنشوف انه ما كاينش خو رحيمي، ما كاينش خو مالونغو، ما كاينش واحد بحال البنون. خصك تجيب لاعبين اللي يكونوا ممتازين، اللاعبين اللي عندهم الثقه في النفس، اللاعبين اللي كيبانوا في اللقاءات الكبرى. ما بقاتش انك تسجل على يوسف يطبغشي والاتحاد التوارقه، اللاعبين اللي كيكون عندهم كاريزما في اللقاءات الكبرى.
اذا غادي نمشيو للقرعه ديال دوري الكاف، ديال كاس الكاف اللي كتواجد فيه الفريق نهضة بركان اللي جات يعني في المجموعه الرابعه الى جانب ديال نوار وكذلك الكونغولي الملعب المالي وسيخوخون يونايتد الجنوب افريقي. مجموعه من ناحيه القوه متوسطه الى حد ما نقولوش يعني صعبه او لا سهله، متوسطه. نهضة بركان كنعرفوا انه اصبح كذلك معروف في المسابقه الاتحاد الافريقي، فريق اللي سوق الاسم ديالو كذلك فرض الاسم ديالو بالكره الحديثه اللي كيلعب وكذلك باللاعبين وبالاطقم التقنيه اللي دازوا على هذا الفريق والنتائج الايجابيه اللي حقق سواء خارج الملعب ديالو ولا المنافسين اللي كي يعني يتنافس معهم في بركان. وبالتالي فريق نهضة بركان لا خوف عليه. كما قلنا على الوداد فغنقولوا على نهضة بركان خصنا نلعبوا مقابله بمقابله، مرحله بمرحله. المجموعات كيختلفوا على الادوار الاقصائيه. كنتمنوا ما نطيحوش في الاخطاء اللي طاحت فيها النهضه البركانيه في اخر المشاركه ديالهم في هذا دور المجموعات. تقصوا من دور المجموعات نهضة بركان بلاعبين جدد بطاقم تقني جديد، كلهم طموح باش انهم يقدموا الشيء الكثير للكره الوطنيه وانهم يرجعوا بالالقاب بطبيعه الحال. المجموعات الثالثه فيها النادي الافريقي التونسي، المجموعات الثانيه فيها الزمالك المصري وابو سليم الليبي، الاتحاد العاصمه الجزائري حامل اللقب هو وفيوتشر والهلال الليبي في المجموعه الاولى. وبالتالي فمجموعات متوازنه، يعني غادي ننتظروا الفرق المتاهله الى دور ربع النهائي. وبالتالي فاعتقد ان فريق النهضه البركانيه لديه كل الحظوظ للفوز بهذا اللقب باذن الله. غادي نمشيو اللقاء ديال فريق الوداد الرياضي وفريق اتحاد طنجه اللي غادي تلعب بالويكلو، يعني بعد يعني اخبار السلطات الامنيه لمدينه تطوان الجماهير الطنجاويه والوداديه ان المقابله غتلعب بدون جماهير. كذلك مقابله الجيش الملكي والاتحاد التوانسه غتلعب في مدينه الخميسات في الملعب البلدي بدون جمهور. وبالتالي فهاد الويكلو وهاد المقابلات اللي كيتلعبوا بدون جمهور فاعتقد انها ما غتخدمش الصالح ديال الكره الوطنيه وغتاثر على الاداء ديال اللاعبين. وملي كنتحدثوا على التاثير على الاداء ديال اللاعبين فكيطيح المستوى الفني والمستوى البدني ديال المقابله، وبالتالي فيكون تاثير حتى على الانديه اللي غادي يشاركوا على المستوى الخارجي الموسم المقبل. وبالتالي فاعتقد ان هاد المقابلات اللي كيتجاوب بالويكلو وبدون جماهير فهي كتاثر على الدوري الوطني وكتاثر على التسويق ديال اللاعب المغربي. الوداد الرياضي مرشح بطبيعه الحال وكذلك اتحاد طنجه فريق قوي داخل الميدان ديالو، لكن غادي يعني يعرف غياب الجمهور ديالو. بالتالي ففريق الوداد الرياضي امام فرصه من اجل تعزيز المكانه ديالو ضمن الانديه المقدمه، فيما اتحاد طنجه سيبحث عن تصحيح المسار وكذلك تاكيد التعادل ديالو اللي حصل عليه من فريق في الدور الاخير مع اتحاد التوانسه بهدفين لمثله بطبيعه الحال. اذا الله كنا بغينا نديرو فيها 40 دقيقه ولنا ساعه و17. اذا هذه كانت يعني كل المواضيع اللي كانت عندنا في هذا البث المباشر. تقبلوا تحيات حسن جبار والى اللقاء في لايفات مقبله باذن الله تعالى. تقبلوا تحياتي.